في كل أمر نواجهه في حياتنا نلجأ إلى كبار السن، ونحن متأكدون بأن في نصائحهم مفتاح الخلاص. لقد نسيت علبة الكلور مفتوحة وشرب منها صغيري. ابني يكاد يختنق من مفعول الكلور. زوجي ابتلع كمية كبيرة من الماء في المسبح وأصيب بالاختناق من الكلور. ماذا أفعل؟ حالات كثيرة نمر بها ونهرع إلى الجدات عسانا نجد عندهن الجواب الشافي. ليأتينا جوابهن: العلاج الأولي لمفعول الكلور هو احتساء الحليب. قصص الجدات بين الحقيقة والخرافة. الكلور هو عنصر كيميائي له نشاط كيميائي كبير، ويتفاعل مع أغلب العناصر الأخرى ليشكل مركبات معها، إذ أنه من المؤكسدات القوية وله ألفة إلكترونية كبيرة، وذلك ساهم في دخوله بصناعة المطهرات وعملية تبييض الملابس، وقد جرى استخدامه سلاحا كيميائيا لأول مرة في الحرب العالمية الأولى. بينما يحتوي الحليب على الماء وكمية كبيرة من البروتين، والتي تصل إلى 3.3%، والتي تعمل على تجديد الخلايا وتعد مصدرا للطاقة، بالإضافة إلى وجود بروتينات اللبن وهما نوعين: الكازين والذي يمثل حوالي 82%، ومصل اللبن الشرش والذي يمثل 18%، والتي تمد الجسم بالمناعة وتحميه من الأمراض، والفيتامينات التي لها دور كبير في الجسم وبنائه، فهي التي تعمل على نقل الأكسجين ولها دور كبير كمضاد للأكسدة. والفيتامينات الموجودة في الحليب هي فيتامين A وفيتامين D، فيتامين B وفيتامين B2 وB3 وفيتامين B6. فما هي العلاقة بين الكلور والحليب؟ يحب الأطفال دائما اللعب والاستكشاف ولمس كل الأشياء المحيطة بهم، وهذا شيء جيد يساعدهم على التطوير وتنمية إدراكهم، ولكن في بعض الأحيان يشكل خطرا على صحتهم لأنهم دون وعي ناضج وتفكير. قد يتعرض العديد من الأطفال لشرب مواد كيميائية عن طريق الخطأ، وفي حال حدوثه يجب تقديم الإسعاف الأولي. تتضمن أعراض التسمم بالكلور السعال وصعوبة التنفس، والإصابة بحرقان في الفم، وتورما في الحلق يصاحبه ألم شديد في المعدة أيضا، والرغبة في القيء، ومن الممكن أن يصاحبه قيء دموي، وقد يصل الأمر في بعض الأحيان لوجود دم في البراز. ونجد أن الأشخاص الذين يصابون بتسمم الكلور يصابون بانخفاض في ضغط الدم. يستخدم الكلور كمادة شائعة الاستخدام للتنظيف والتعقيم، وخاصة في المسابح والبرك المائية، إضافة إلى وجوده في البيوت للتنظيف، مما قد يؤدي لشربه عن طريق الخطأ، وخاصة لدى الأطفال. ولحسن الحظ نسبة الكلور الموجودة في مواد التنظيف والتعقيم قليلة، مما يؤدي لأضرار طفيفة في حال التعرض لها، ولكن بالرغم من ذلك يجب تطبيق الإسعافات الأولية بالشكل الصحيح تجنبا لأي ضرر، وتكون عن طريق الاتصال بالمشفى وطلب الإسعاف بشكل عاجل، ووضع الطفل المصاب في مكان ذات تهوية جيدة، مع الحرص على وجود نبض وتنفس سليم عند الطفل المصاب. وأيضا في حالة وجود الكلور على الجلد أو العيون، قم بغسلها بالماء لمدة 15 دقيقة على الأقل، ويجب خلع ملابس المصاب إذا كانت مملوءة بالكلور السائل، وأيضا معرفة المواد التي تم شربها وكميتها وتركيزها، وتكون هذه الأشياء مدونة على العلبة، إضافة إلى الوقت التقريبي من وقت شرب الكلور. لا تقم بتحفيز الطفل المصاب على القيء إلا تحت إشراف الطبيب، وفي حال كان الشخص المصاب قادرا على البلع قم بإعطائه حليبا أو ماء ليشربه، وذلك للتخفيف من تركيز الكلور في المعدة. ولكن إذا كان المصاب فاقدا للوعي أو تعرض للقيء لا تقم بإعطائه أي شيء للشرب تجنبا للاختناق،
حيث أثبتت دراسة أن العلاج الأولي لتسمم الكلور يعتمد على تناول الحليب والماء بكثرة، حيث تعمل المكونات الموجودة في الحليب على إبطال تركيز مفعول الكلور في المعدة والتخفيف من سميته، ثم يجب التوجه بالمصاب مباشرة إلى المشفى، وذلك لتلقي العلاج المناسب. إذن فكلام الجدات هنا حقيقة علمية، ولكنها معلومة ناقصة، حيث يجب إعطاء المصاب الحليب فقط ما لم يتم حدوث القيء، وذلك تجنبا لحدوث الاختناق. لا يوجد علاج معين لشرب الكلور، والرعاية التي يتم تقديمها من المشفى تكون للتقليل من ضرر شرب الكلور والأعراض المصاحبة لها، حيث سيتم مراقبة أعراض الطفل المصاب وعلاماته الحيوية كالنبض ومعدل التنفس وضغط الدم، وسيعطى الطفل المصاب الأكسجين لمساعدته على التنفس في حال الاحتياج، كما سيتم إعطاؤه سوائلا عن طريق الوريد، وإعطاؤه دواء لعكس آثار التسمم بالكلور كالفحم النشط، وذلك تحت إشراف الطبيب. في حال شرب الطفل كميات كبيرة من الكلور من الممكن أن يقوم الطبيب بعمل غسيل للمعدة لشفط محتوياتها، ومن ضمنها الكلور الذي شربه الطفل، وذلك شرط وصول المريض للطوارئ خلال 30 إلى 40 دقيقة من شرب الكلور، بالإضافة إلى قيام الطبيب بعمل تنظير للقصبات الهوائية والمري لرؤية إذا ما تم التعرض لحروق في هذه الأعضاء، إضافة إلى عمل تخطيط للقلب أو ما يعرف مصطلحا ب ECG وصورة أشعة سينية للرئة. الفحم المنشط. يستخدم الفحم المنشط في حالات التسمم بالكلور لإمكانية التصاقه على سطحها فيبقى في الجهاز الهضمي دون امتصاص، ويجب إعطاؤه في حالة التسمم خلال ساعة واحدة بعد تناول المادة السامة، فهو لا يساعد في علاج التسمم إذا تم تناوله بعد ساعتين أو أكثر، ويعد العلاج بالفحم المنشط من العلاجات الآمنة، ومع ذلك لا يمكن تناولها إلا من قبل الطبيب المختص، وهو عبارة عن مسحوق يمزج مع سائل، ومن ثم يمكن إعطاؤه المزيج كمشروب أو من خلال أنبوب يتم إدخاله من خلال الفم إلى المعدة. أما بالنسبة لحبوب الفحم المنشط المتوفرة لعلاج غازات البطن فهي لا تصلح لعلاج التسمم. السوائل في الوريد. تختلف ردة فعل الجسم من شخص لآخر بعد التعرض للتسمم بالكلور، فالبعض قد يعاني من سعال فقط، بينما البعض الآخر قد يصل به الأمر لحدوث التهاب رئوي كيميائي مما يؤثر على التنفس، فيكون أحد أساليب العلاج إعطاء المريض للسوائل الوريدية التي تساعد في المحافظة على التوازن لعدم قدرة المريض على تناول شيء عن طريق الفم، ويتم إدخال السوائل عن طريق الأنبوب الوريدي، وتختلف السوائل المستخدمة باختلاف الحالة المرضية. الأكسجين. عادة ما يتم استخدام الأكسجين الإضافي في حالات التسمم التي تسبب انخفاضا في مستويات الأكسجين في الدم بشكل كبير، والذي قد يسبب ضيقا في التنفس، فيتم وضع أنبوب في الأنف أو قناع الوجه لتلقي العلاج بالأكسجين الإضافي. غسيل المعدة. يلجأ الطبيب إلى غسيل المعدة لإفراغ محتوياتها، وذلك في حالة تناول مواد سامة بجرعات كبيرة، ولنجاح عملية غسيل المعدة يتوجب القيام به خلال 4 ساعات من تناول المصاب للمواد السامة. إن استخدام الإسعافات الأولية بشكل صحيح وسريع يزيد من فرصة علاج المصاب بتسمم الكلور، وفي حال التأخر بتقديم الإسعافات قد يتسبب الكلور بمشاكل خطيرة وتنتج حروق في المجاري التنفسية والجهاز الهضمي، وأحيانا تتسبب في تلف وموت الأنسجة في كل من الجهازين التنفسي والهضمي، فتزيد احتمالية الإصابة بالصدمة وأحيانا الموت. هذه الأمور الشاقة نتجنبها في حال اتباعنا لعدة نصائح لحماية أطفالنا من التسمم، ومن ضمنها أن تضع المطهرات والمنظفات وحتى الأدوية
في مكان عال بعيدا عن متناول الأطفال، وحاول ألا تترك الطفل يلهو بعيدا عنك لمدة طويلة، فهم أمانة في أعناقنا.